السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير واحوالكم طيبه. غادي نشارك معكم هاد الكريسات اللي تيكونوا بالحشوه مميزين هكايا، رطبين من الداخل ومهويين ومفشفشين وفي نفس الوقت راه معلكين بحشوه اقتصاديه ولذيذه في نفس الوقت. طريقه جد عمليه في التحضير ديالهم. نتمنى انكم تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر، غادي يعجبكم بزاف. اول شيء هنا عندنا دقيق ديال الفورص 2 كيسان، قياس كاس العنبه وكاس من دقيق ديال الفينو. بالنسبه للدقيق ديال الفينو كنديرو باش يبقاو لينا رطبين حتى تنكملوهم في الاستعمال ديالهم، تيجي بهم مزيان. من الافضل اننا نضيفو هكا تخليطه بين الدقيق ديال الفينو والدقيق ديال الفورص. كنديرو قياسهم في الخميره، خميره العجين على حسب الجو، وكذلك واحد ملعقه كبيره من العسل. كلينا نعوضوها بالسكر وكتبقى اختياريه. كنخلطو مزيان العجينه مع شويه ديال الماء يكون دافي من الافضل. غادي ندير قياسو في الملحه وكذلك واحد ملعقه كبيره من الزبده كتعطيه طراوات يجيو رطبين بها. كاينين نديرو ملعقه كبيره من الزيت صافي. وكنعجنوا العجينه ديالتنا مزيان، كتكون مرخوفه وما كتلصقش. كندلكوها مزيان كما كتشوفوا هكايا، تندلكوها حتى كنتحصلوا على واحد العجينه اللي كتكون رطبه وفي نفس الوقت راه ما تتلصقش. هذا هو القوام ديالها. غادي نخليوها كترتاح واحد المده اللي غادي نوجدوا فيها هنايا الحشوه ديال البطاطا. هنا عندي واحد 2 حبات نتاع البطاطا كنسلقوهم مزيان في الماء وقياسهم في الملحه هكايا صافي، وكنمعسوهم مزيان وغادي نضيفوا لهم هاد 2 زرارع منهم حبه السوداء ديال السانوج، كتعطي واحد المذاق مميز، كتجي مزيانه هاد الحشوه بها. وكذلك من الجنجلان السمسم اللي ما تيكونش محمص. وهنا بالنسبه للفرماج، اي نوع ديال الفرماج متواجد عندنا كنضيفوه، ولا ما كانش متوفر عندنا يمكن لينا نعوضوه هكايا بواحد قياس ديال الزبده اللي كتكون من نوعيه جيده اللي كتكون بنينه من الافضل صافي. وكنخلطو مزيان، كنضبطو القياس ديالها في الملحه هنايا وكنخلطها مزيان. هاد الحشوه راه كتكون بنينه ولذيذه في نفس الوقت، راه كتكون بنينه وعمليه ودغيا تتوجد. ملي تنخلطوها مزيان كنخليوها جانبا المده اللي غادي نشكلوا فيها هكايا الكريسات ديالنا. القياس اللي بغينا في الحجم ديالهم درتهم هنايا حجم متوسط هكايا. كنشكلوهم كاملين، بعد كنقرصوهم التقراص يكون خفيف وكنديروا الحشوه ديالتنا فيها. كنراعيو ان الحشوه والعجينه كيكونوا تقريبا قياس واحد، ما تكونش فيهم العجينه كثيره ولا غالبه على الحشوه باش ما كيجيوناش مدقسين. والبلاطو هنايا راني دهنتو بواحد شويه نتاع الزيت باش ما كيتلصقوش ليا. كنجمعوها مزيان راه ما كتبانش لنا الحشوه على برا. كنخليوهم يرتاحوا واحد شويه، من بعد كنبداو نستفوهم في اللاطه بهذيك الطريقه حتى تنستفوهم كاملين في اللاطه. عاد كنبداو نقرصوا فيهم. من الافضل اللاطه اللي تنكونوا مفرشين ليها الورق ديال الطبخ ولا كندهنوها بواحد شويه ديال الزيت. هذيك الطريقه اننا كنقرصوهم في اللاطه تيبقاو قابطين لينا الشكل ديالهم، والحشوه ما كتبقى قابطه من الداخل في بلاصه. يعني مثلا ملي تنقرصوهم على تيساع هكايا عاد كنحطوهم في اللاطه يمكن تخرج لينا الحشوه. كنقرصوهم تقراص اللي تيكون هكايا خفيف، ما تكونش رقيقه وما تكونش غليظه، غير تنقادو الشكل ديالهم. ومن بعد كناخذوا اصفر بيضاء اللي غادي ندهنوا به الواجهه ديالتهم. كنضيف له واحد شويه ديال القهوه سريعه الذوبان، كتبقى اختياريه، يمكن لينا نكتفيو فقط غير باصفر بيضاء. واحد شويه ديال الماء باش كتذوب لينا القهوه بسهوله. كذلك قطرات من الخل كتحيد لنا الرائحه ديال البيض. يمكن لينا هاد البيضه هذه نديروا اصفر بيضاء للدهن، وكذلك بياض ديالها ندخلوه في العجين ملي تنكونوا تنخدموا العجينه. راني غير ما درتو شيء. هنا بالنسبه للتزيين هكا ديال الزرارع عندنا الجنجلان وعندنا بذور ديال الشيا اللي كتبقى اختياريه بالنسبه للبذور ديال الشيا، لكن الا كانوا متواجدين كنضيفوهم هكايا كيعززوا لينا هاد الزرارع اللي ضفناهم في هاد الكورس. ومنين كنكملوهم تنخليوهم يرتاحوا ويتخمروا واحد شويه، عاد كندخلوهم الفران اللي تيكون سخون على نار كتكون متوسطه. كنخليوهم حتى كيطيبوا كياخذوا حقهم في الطياب وكذلك في التحمر ديالهم، وكيجيونا على هذا الشكل قريصات من داكشي الرفيع في المذاق ديالهم. وبالتعليكه ديال هذه الحشوه خلاتهم مميزين، جاو بها رطبين ولذاذ ومعلكين ومهويين ومفشفشين في المذاق ديالهم اللي تيكون بها مميز صراحه. جاو اكثر من رائعين. نتمنى انكم تجربوهم، راه غادي يعجبوكم بزاف بطريقه جد عمليه وبسيطه.
وكذلك أنكم هكايا تعملوا لنا لايك باش تعمل فائدة، وإلى ملتقى آخر إن شاء الله، مع السلامة.